السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا التتمة ديال التصحيح ديال الامتحان ديال الجبر لي ماتيماتيك فينونسيير ديال الأستاذ خابوس لا سيسيون نورمال 2018-2019. دونك غنبقاو مع l'exercice 3 qui concerne les mathématiques financières. Donc, on a un capital de 10 000 dirhams qui est placé pendant 7 ans à intérêt composé. Les 4 premières années, le taux est de 4%. Les deux années de suite, le taux est de 3,5% et le reste du temps, le taux est égal à 4,6%. Donc, ce qui est demandé, c'est la valeur acquise par ce capital au terme de son placement. La durée ديال البلاسمون اللي هي 7 سنين، شحال غادي يكون عند شحال غيولي هذيك 10000 درهم شحال غتولي كتساوي. اذا من بين النصائح اللي نقدر نقدمها لكم بخصوص لي ماتيماتيك فينونسيير، ديما حاولوا ديروا ان شيما وديك الساعه غتعرفوا واش il s'agit d'une capitalisation يعني la projection de la valeur sur le futur او لا c'est une actualisation يعني غنردوا هذيك لا فالور عندنا مثلا اليوم شحال غتساوي شحال كانت كتساوي مثلا قبل عامين ولا قبل 3 سنين او donc هنا عندنا il s'agit d'une capitalisation puisqu'on parle d'une valeur acquise. Voilà, donc on a le schéma suivant. عندنا من la date 0 حتى la date 7 يعني من الوقت اللي غادي نحط هذيك 10000 درهم حتى الاخر ديال 7 سنين. فوالا دونك جي كابيتاليزي واحد 10000 درهم ياك pendant les 4 premières années بشحال un taux de 4%. d'accord, donc العلاقه ديال la valeur acquise في le cas ديال les intérêts composés هي كنضربوا هذاك le capital 1 plus i à la puissance n, la durée. Le taux عندي هو 4% اللي هو 0,04. donc 1 plus 0,04 ça donne 1,04 puissance 4 وتعطينا 11698.59 في الاخر ديال العام الرابع. هاد لا سوم نيت غادي نكابيتاليزي on va la capitaliser pendant 2 ans avec un taux de 3,5 يعني غتمشي في le futur. voilà, donc on va multiplier avec la valeur liée à 11698,59. on va la multiplier par 1,035 اللي هو 1 plus le taux. le taux دابا هو 3.5 وكنديروا في لا بويسونس لا دوري اللي غيضربها لينا اللي غيمشي فيها هذاك لو كابيتال. دونك اللي هي 11698.59 وتعطينا 12531.82. شحال بقات عام. هذاك العام بشحال لو طو شحال كيساوي فيه هو 4.6. دونك maintenant on va capitaliser avec les 12531,82 pendant un an avec un taux de 4,6 c'est-à-dire 0,046. et donc j'aurai une valeur acquise de 13108,28 à la fin de la 7e année. donc هاد l'exercice ما فيش شي حاجه اللي صعيبه يعني c'est une capitalisation اللي simple اللي تقدروا ديروها. ندوزو دابا لو دوزيام اكزرسيس. لو دوزيام اكزرسيس اشنو كان عندنا فيه؟ كان عندنا فيه تقريبا هاد لو طابلو هذا اللي فيه ما كانتش معطيانا لا دات دو فالور وما معطيناش داكشي اللي فيه لو سولد اي لو نومبر دو جور. دونك كان عندنا ان طابلو اللي فيه اللي كي ريبريزونط ان ريليفي بانكير d'une entreprise ou bien d'une personne X وعندنا لي موفمون c'est-à-dire les opérations اللي داروا. دونك اول حاجه خصنا نديرو هي نحسبوا لا دات دو فالور حيت هي اللي كنحسبوا عليها لي زانتيري ماشي لا دات دوبيراسيون.
دونك اول حاجه غنحسبوا لي دات دو فالور. كيفاش كنحسبوا لي دات دو فالور؟ دونك تو سامبلومون ملي كيكون عندنا اون سورتي د لارجون، يعني اون سورتي يعني اون فا ديبيتي نوتر كونت، يعني غنخرجوا الفلوس كنقصوا نهار. ملي كنكونوا كندخلوا الفلوس في لو كونت ديالنا تنزيدوا نهار. باغ اكزومبل نبداو بلا بروميير اوبيراسيون كانت فاش في لو 6 4 يعني لو 6 افريل 2019. اشنو درت ان بايمون بار كارت، يعني خلصت، يعني خرجت الفلوس من لو كونت ديالي، سي ان ديبي. دونك الا لاحظتوا عندي في لي موفمون 1050 فاش مكتوبه في لي ديبي، يعني خرجت 1050 درهم اترافير ان بايمون بار كارت. دونك هنا لا دات دو فالور غتكون هي لو 5. كيف قلنا ملي كيكون ان روتري يعني جبدنا الفلوس تنرجعو بنهار، دونك لا دات دو فالور هي لو 5. فوالا لو 5 افريل. لا دوزيام اوبيراسيون كانت بايمون بار شيك، عاوتاني سي ان روتري يعني جبدت الفلوس من لو كونت ديالي وراه شحال 5000 درهم ومقيده في الديبي. فوالا دونك لا دات دو فالور سي لو 17، كنرجع بنهار le 17 avril 2019. La troisième opération, c'est différent. C'est un virement reçu. يعني شي واحد دوز لي ان فيرمون في لو كونت ديالي، يعني دخلت الفلوس لو كونت ديالي فاش في لو 25 افريل. دخلت لو كونت ديالي 1500 درهم، راها مقيده في لو كريدي الا لاحظتوا في لي موفمون في لو كريدي. دونك غنزيد نهار هنا، دونك سي لو 26 افريل. دونك ردوا البال ملي تكونوا كتحسبوا، راه ما كنحس الا كان عندي جات هذيك لا دات دو فالور بالويكاند، مثلا عندي ان فيغمون اللي دوزتو اللي داز ليا نهار الجمعه، دونك لا دات دو فالور غتكون حتى نهار السبت. دونك السبت والحد سي سون دي جور اللي كتكون فيهم لا بنك اون اناكتيفيتي، داكوغ. دونك ما غادي تكون لا دات دو فالور حتى لا دات ديال الاثنين. دونك ردوا البال، السبت والحد ديما تنحسبوهم اون طون كو جور، مي ديما راه كناخدو لا دات ديال 2 3 4 5 الجمعه صافي، السبت والحد لا. دونك ردوا البال مع هاد القضيه، حيت بارفوا غتلقاو لا ديفيرونس ديال 3 جور اللي هي بارفوا كتجي بالجمعه اولا بالاثنين على حسب واش فيغمون ولا روتري. دونك ردوا البال مع هاد المساله بزاف. بالنسبه لا كاتريام اوبيراسيون ما عندناش سميت لوبيراسيون، مي راه 2000 درهم مقيده في الديبي، دونك سي ان روتري، الفلوس خرجوا من لو كونت، دونك moins 1 donc moins un jour. Donc la date d'opération c'est le 26, la date de valeur c'est le 25. Voilà. Et après on dit la dernière opération quand le 30 avril, c'est un virement, d'accord, donc plus 1. Donc on a virement plus 1 flux dans le compte, donc ما كاينش le 31 avril, donc c'est le 1 mai, c'est le 1er mai pardon. Voilà. دونك دابا كملت هاد لا كولون ديال لا دات دي فالور. شنو بقى لي؟ خاصني نرتبهم. دونك الا رديتو البال لا تروازيام اوبيراسيون لا دات دو فالور ديالها لو 26 افريل، ولا كاتريام لو 25. دونك خصهم يتقلبوا حيت لا دات دو فالور هي اللي غادي نخدموا بها. فوالا دونك احنا قلبنا بيان. ابري شنو خصني ندير؟ خصني نحسب لي سولد، حيت هما اللي اترافير هادوك لي سولد اي لو نومبر دو جور اللي غيبقاو فيهم غنحسب لي زانتيغي اي بيان سور لي زاجيو ديالي. فوالا دونك شنو تندير؟ عندي كوم سولد او 31 مارس 2019 كان عندي 3500 درهم في لو كونت ديالي، كونت كريديتور، يعني عندي في لو كونت 3500 درهم. شحال نهار اول اوبيراسيون كانت في لو 6 افريل في لا دات دو فالور دو 5 افريل، شحال 1050 فاش في الديبي. يعني ردوا البال ملي كنكتبها في الديبي راه بحال فيها موان، دونك خرجت 1050 درهم، داكوغ. دونك شحال بقى ليا؟ اللي كانت عندي 3500 وخرجت 1050 درهم، بقات ليا 2450.
دونك شنو تنديرو 3500 ناقص الديبي اللي هو 1050 عطاتني 2450. puis l'opération suivante كانت في le 17 ou bien la date de valeur ديال l'opération suivante كانت le 17 avril. شحال 5000 درهم في le débit. دونك كيف قلنا راها موان. دونك ردوا البال. دونك 2450 موان 5000 درهم شحال هي 2550. ما درتش ليها نيجاتيف مي نورمالمون راها مقيده في الديبي راها بحال فيها موان. دونك ردوا البال في هذه المساله هذه. دونك 2450 درهم ناقص 5000 درهم غتعطيني 2000 ناقص 2550 درهم. انا ديك الناقص كنعبروا عليها هنا حنايا كون كوا لو سولد راه ديبيتور. ملي كتكون في الديبي راه بحال فيها موان. دونك شنو تتعني انني تيتسالوني لا بنك 2550 درهم بحال هي اللي مسلفاها لي لا بنك. puis في لو 25 في لا دات دو فالور ديال لو 25 عاوتاني كان ان ديبي يعني اون سورتي من لو كونت ديالي ديال 2000 درهم يعني عاود تصرفت عاود شريت 2000 درهم. دونك ديجا كانوا كيتسالوني 2550 وبحال تسلفت 2000 درهم اخرى. دونك بحال تيتسالوني 4550 درهم دابا. داكوغ. puis في لا دات دو فالور ديال لو 26 افريل داز لي ان فيرمون ديال ديال 1500 درهم. فوالا دونك راه بحال عندي 1400 باردون 4000 موان 4550 بلس هذاك الشيء اللي دخل لو كونت ديال 1500 وغتبقى ليا شحال غيبقاو يتسالوني 3050. دونك بحال موان 4550 بلس 1500 غتبقى موان 3050. دونك موان 3050 اللي هي 3050 اللي تتسالني لا بنك راه ديما في لو ديبي. L'opération suivante, ou bien la date de valeur le 1er mai 2019, داز لي un virement ديال 10 000 dirhams. راه في le crédit, donc c'est positif. Donc 10 000 dirhams moins, ou bien moins 3050 plus 10 000, غتعطيني 6950 وهذه هي la valeur اللي عطاكم الأستاذ في le solde du 1er mai. Donc on l'a vérifié maintenant. L'étape suivante هي غنحسبوا لو نومبر دو جور مي غير ديال لي سولد ديبيتور. علاش؟ حيت مثلا 2550 درهم شحال بقاو كيتسالوها لي من نهار. داكور. دونك حنا غنشوفوا لو نومبر دو جور كيفاش كنحسبوهم بالنسبه لكاع لي سولد. دونك بالنسبه لو سولد اللي كان عندي في لو 31 مارس من لو 31 مارس حتى لو 5 افريل شحال عندي من جور سي 5 جور. داكور. ما كنحسبوش لو 31 مي تنحسبوا لو 5. دونك بحال في الشكل ديال ليسكونط. puis من لو 5 افريل حتى لو 17 افريل شحال عندي 12 جور. هادوك ماشي مهمين ولكن اللي مهمين هما اللي جايين دابا. دونك من لو 17 افريل حتى لو 25 افريل شحال عندي من يوم 8. من لو 25 افريل حتى لو 26 عندي 1 جور. من لو 26 حتى لو 1er ماي عندي 5 جور. داكوغ. دونك هادو هما اللي مهمين عندي واللي هما اللي غنتبازا عليهم باش غنحسب لي زاجيو ديالي او بيان لي زانتيري. بيان. دونك دابا غنشوفوا عندنا هذا هو لي لونسي. دونك مسيو الفا بوسيد دونك راه سي ديجا في. Quel est le montant des agios que facturera la banque qui applique un taux de 16%. Donc هنا اللي كان كيهمني هو نعرف لو طو. فوالا. Donc calculons la valeur des intérêts générés sur les soldes débiteurs. Donc حنا باش نحسبوهم شنو تنديرو الا عقلتوا على هذوك لي فالور اللي كانوا عندي 2550 درهم بقات كتسالني 8 ايام. دونك 2550 فوا 8 بلس 4550 بقات كتسالني 1 جور دونك فوا 1 بلس 3050 درهم بقات كتسالني 5 ايام. كنضربوا هذوك لو نومبر دو جور في لا فالور اللي عطاتني في لو سولد ديبيتور اللي كانت عندي في لو سولد ديبيتور. هادشي كامل كنجمعوه و تنضربوه فاش في لو طو دو 16% و تنقسموه على 36000. علاش؟ حيت عندي حسبت لو نومبر دو جور دونك سي تكسبريمي اون جور. فوالا et j'ai eu une valeur de 17,87 dirhams. Donc c'est le montant des intérêts et bien sûr ce sont aussi les agios hors taxe.
بويسكو ما عنديش d'autres commissions ولا هذا. دونك راه هذا هو le montant des ajouts mais hors taxe. Donc il n'y a pas de commission. Donc le montant des ajouts est de 17,87 dirhams. Mais c'est hors taxe. Il a مثلا عطاني un taux مثلا ديال التي اللي هي مثلا par exemple 10%. غنضرب هذيك 17,87 في 10%، يعني نضربها في 0.1 غتعطيني 1.787 ونزيدها على 17.87 وغتعطيني لي زاجو تي تي سي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. حاولوا تبارطاجيو مع صحابكم بالنسبه لهذا ليكزيرسيس، لان تقريبا ما كاينش شي استاذ تيدير هاد التمرين من غير الاستاذ خابوس. دونك تهلاو في روسكم، ابيانتو، وتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تبارك الله عليكم.